السلام عليكم خوتي. اليوم معنا فيديو جديد عن بعد الفضيحة ديال شركة الاتصال ميديتال واتصالات المغرب، بعد ما حضروا لنا الخدمة VIP على الواتساب وسكايب وفايبر. كما كتشوفوا في كل ثانية كتنقص ازيد من 160 واحد. هادي ال page ديال ماروك تيليكوم. نمشيو نشوفو دابا ديال ميديتال. كما كتلاحظوا حتى هي نفس الشيء كيوقع ليها، في كل ثانية كتنقص عدد مهم من المشتركين كما كتلاحظوا.